هاي اكو بنية تمشي هي والدتها، وكان اكو شاب ظل يبايعلهم. كان بنية تقول لأمها يما ذاك اش عنده شو صافن علينا، من دخلنا لسه ما نزلها عينه. يما ذاك الشعر ابيض بس لسه شباب، يما شوف عيونه شو تحكي بعتاب. ردت امها وقالت لها اي يما ذاك توني شفته، حيل متغير خلافه ولا عرفته، والله مخربط جقاير لون شفته. يما قصته هواي توجه، يما عيفيها شو خليها سكتة. يما ذاك ولفي بس سودا قسمته، يما ذاك كان يتمناك بته، خرب بالقسمة.